السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خواتي البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم جبت لكم موديل كما كنتم تشوفوا كذلك تاع توزيعات الحلوى، طريقة بسيطة جدا. كما راكم تشوفين انا هذه هي الادوات اللي غادي نسحقها في هذه التوزيعات، دراجي وحاشية، وعندنا هذه الفينة. نبداو على بركة الله. انا اختي المشاهدة هذه الفينة اللي مقيستها غادي نستعملها كاع، العرض تاعها ديت فيها 14 سنتيم، اما الطول 40 سنتيم. اش غادي ندير اختي المشاهدة؟ غادي نحاول ندير لها الحبات تاع الدراجي التاوي. انا غادي ندير فيها 4 فقط، ونحاولوا نلوبو بهذه الطريقة. اش غادي ندير لها اختي المشاهدة؟ غادي نحاول نثبت الاطراف التاوعها اول شيء بهذه الطريقة. الاطراف هما الولا. نزيدو الجهة الثانية اختي المشاهدة. بهذه الطريقة. كما راكي تشوفي نزيدو نعقدو الحاشية تاعنا مليح باش ما تتحلناش في الطرفين بهذا الشكل. نتحصلوا على هذه الحبة تاع الدراجي او الشكل تاع حبه حلوة كذلك، لكن حنا غادي نعاودو نفصلوا كل وحده على الاخرى بهذه الطريقة حتى نكملوا كامل الحبات التاوعنا. طريقه بسيطة اختي المشاهدة، والديكور تاعها يجي شباب كما راك تشوفيه بهذا الشكل. الا جاتك مزيره اختي المشاهدة حاولي تلزي من طرف بهذه الطريقة. نزيدو نكملوا الحبة الاخيرة اختي المشاهدة. كما راكي تشوفي نحاول نقصوا الاطراف تاعها بهذا الشكل. نتحصلوا على هادو الحبات تاع الدراجي، كل وحده منفصلة على الاخرى. اش غادي نديرو اختي المشاهدة؟ غادي نحاولوا ندوروها بهذه الشكل ونعاودو نحزموها هنا بالحاشيه. بهذه الطريقة نحاولوا نزيرو ونثبتوا الطرفين في رحبه كما راكي تشوفي بهذه الطريقة. هذا هو الشكل النهائي تاعها اختي المشاهدة كما راك تشوفي. انا بالنسبة للفينه قصيت منها لخاطر جاتني طويلة بزاف من دي الجانب، لخاطر درت غير 4 حبات. نتيا لا درتي 6 حبات ماذا بك تخلي الفينة بنفس القياس اللي تتولك باش تجي النظرة تاعها شابه كما راكي تشوفي. ان شاء الله تطبقيها، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.